السلام عليكم، شلونكم متابعيني؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير، صحة وسلامة. اليوم ندليكم على افضل محل قصابة في سامسون. هذا المحل سبحان الله الترتيب اللي بيه والاشياء اللي بيه تدعوك الى الشراء دائما. حقيقة احنا شخصيا نجي نشتري بيه، مو محل مال قصابة، وكانما انت داخل على استديو. الترتيب والنظافة والتعامل الجيد واسعار، ما راح اقول لكم على الاسعار حتى تجوا. هذا واقع قرب سوق الاحد. طبعا حتى عنده شغلات البيض، هذا البيض شرحي على قولتنا، بيض العرب. زين، هذه المكسرات اللي موجوده، اخذنا شلاوي اليوم، عجبتني الشلاوي اللي موجوده، طبعا 45 الكيلو. الكريش، وهذا المحل ما تظل قاعد فيه انت وما تطلع من عنده نهائيا. الترتيب اللي بيه ما شاء الله. يعني احنا بالعكس، جماعتنا يخلون الاحذية بالجام خانه، واللحم يخلوه هيك دشت، خلوه دشت. حتى هاي شغلات، طبعا هاي شغلات كلها مال البيت هم مسوينها. زين، هذا الترتيب اللي موجود. انصحكم حقيقه، يعني انصحكم اللي يريد يشتري لحم هو مقيم في سامسون ياخذ من هذا المحل، ما يتيه، هو صاير ركن وين سوق الاحد معروف هناك. تحياتي لكم ويا وش حياكم اذا تجونا بالظهريه واني مشتري شلاوي.